تم طرد هذا الفيل من قطيعه بسبب امتلاكه موهبة فريدة في الرسم، فقاموا بطرده ودفعوه إلى الماء دون أن يساعده أحد. لاحقا تدخل المسؤولون ونقلوه إلى مكان آمن ليعيش فيه بسلام. هناك شعر بالأمان وبدأ يعبر عن مشاعره من خلال الرسم بحرية. مع مرور الوقت جذب اهتمام الزوار الذين أعجبوا بموهبته وأصبحوا يأتون لمشاهدته وهو يرسم، لكن لم يدرك أحد أن كل لوحة كانت تحمل مشاعر عميقة مثل رغبته في الصداقة وحنينه إلى عائلة دافئة تمنحه الحب والحماية.